Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين ومرحبا بكم في لا فيديو جديده. فاليوم غادي نشوفوا كيفاش كنربطوا بين الجمل في اللغه الفرنسيه وشنو هما الوسائل اللي كنستعملوا باش نغوليو اولا باش نصيلوا بين جمله او اخرى وباش نعطيوهم معنى كذلك. فغنشوفوا جوج ديال الحوايج رئيسيين اللي هما لا كورديناسيون ولا سوبورديناسيون. خاصكم تعقلوا عليهم مزيان وتفهموهم وتعرفوا كيفاش تستعملوهم. غنبداو اول حاجه بلا كورديناسيون، نشوفوا شنو هما الوسائل ديال لا كورديناسيون، شنو هما الحروف ديال لا كورديناسيون كيفاش كنستعملوها، ومن بعد غندوزو نشوفوا شنو هي لا سوبورديناسيون امتى كنستعملوها. فتبعوا معايا الفيديو. فاول حاجه غادي نبداو بها غنشوفوا شنو هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. فلي كونجونكسيون دو كورديناسيون servent à relier des propositions de même nature. كنستعملوا لي كونجونكسيون دو كورديناسيون باش نربطوا ما بين جوج ديال الجمل اولا جوج ديال العبارات من نفس النوعيه. فإلا كان فعل كنصيلوه مع فعل، الا كان اسم كنصيلوه مع اسم، فلا كان جمله فعليه كنصيلوها مع جمله فعليه. وقبل ما ندوزو نشوفوا لي زيكزامبل غنتعرفوا على شنو هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون باش نحفظوهم ونعقلوا عليهم. فهما ساهلين وعلى رؤوس الاصابع. عندنا مي او اي دونك اور ني كار. فهادو هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون اللي خاصنا نعقلوا عليهم وخاصنا نحفظوهم. هما كنستعملوهم باش نصيلوا الجمل ديالنا. انا درتهم لكم في واحد لو شيما، الا بغيتوا تسكرينيو اولا ترسموه في شي ورقه باش تعقلوا عليه. فهادو هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون، انا درتهم لكم في هذا لو شيما باش يسهل عليكم تعقلوا عليهم وتحفظوهم. نشوفوا مي لاش كتصلح. فما هي لكن، مثلا انا بغيت نخرج لكن الام ديالي ما خلاتنيش. جو فو سورتير مي مامون ne veut pas. انا بغيت نخرج لكن امي ما بغاتش. مي عندنا او باش نختاروا entre deux choses، باش نختاروا ما بين جوج ديال الحوايج. est-ce que tu veux boire du thé ou du lait؟ واش بغيتي تشرب الشاي اولا الحليب. est-ce que tu veux boire du thé ou du lait؟ ou يعني او. عندنا من بعد اي او تي. اي هي و ديال لاديسيون و، فكنستعملوها. نعطيكم مثال. je veux acheter ce tricot et ce pantalon. بغيتهم بجوج، بغيت نشري هاد لو تريكو وهاد السروال. je veux boire du lait et du thé. بغيت نشرب الحليب والشاي، فكنستعمل او تي اولا اي من اجل لاديسيون حاجه كنزيد عليها حاجه اخرى. عندنا ايضا دونك، والمعنى ديالها هي اذا. tu n'as pas bien révisé donc tu as échoué l'examen. ما راجعتيش مزيان اذا ما نجحتيش في ليكزامان ديالك. عندنا اور. فاور كنستعملوها من اجل الحصره. مثلا نعطيكم مثلا كنا دايرين نتلاقاو مع واحد الشخص، عندنا معاه واحد الغونديفو فما جاش. دونك الا بغيت نقولها في جمله وغنتحسر il était absent يعني كان غايب. or il avait dit qu'il viendra. or يعني قال لي بلي غادي يجي، هو كان غايب. اور فانا تحسرت حيت كان اكد بلي غادي يجي، فهنا كنستعمل اور باش تنتحسر انه ما جاش ووعدني بالمجيء ديالو. كنستعملوها غالبا مور نقطه اولا فاصله après un point ou bien une virgule. ندوزو نشوفو ني والاستعمالات ديالها. فغالبا كتستعمل للنفي. ني كنفيو بها واحد الاختيار ولا كنفيو بها واحد العباره. فمثلا انا ما بغيتش نشتري هاد السروال وهاد لا فيست. دونك جو في دير ان فرونسي je ne veux acheter ni ce pantalon ni cette veste. فانا استعملتها دو فوا. ما بغيتش نشري هاد البنطلون، ما بغيتش نشري هاد الفيست. je ne veux boire ni du thé ni du café. يعني ما بغيتش نشرب الشاي، ما بغيتش نشرب الكافي، ما بغيتش نشرب القهوه. فانا نفيت هاد شيئا بجوج ما بغيتهمش وما بغيتش نختارهم، كنستعمل ني. واخر كونجونكسيون دو كورديناسيون هي كار. فكنستعملوها لا كوز او السبب. فمثلا انا تاخرت على المدرسه ديالي كار ما لقيتش طاكسي. je suis en retard car je n'ai pas trouvé un taxi. فالسبب اللي خلاني نتاخر هو انني ما لقيتش ان تاكسي، فكنستعمل كار. ندوزو دابا نشوفو دي زيكزامبل باش نفهمو اكثر. اول جمله، احمد aime les voyages.
et la nature. فهنا يستعملنا a et راه مكتوبه بلون مغاير. كنا قلنا باللي a كنستعملوها لاديسيون اولا باللغه العربيه هي و. فاحمد يحب السفر والطبيعه، بجوج حوايج بجوج، زدنا السفر وزدنا عليه الطبيعه، هذه هي لاديسيون. فحاجه كنزيدوا عليها حاجه a. هذه هي الجمله الاولى. الجمله الثانيه j'irai aujourd'hui ou demain. فهذيك او ديال الاختيار ديال لو شوا. فالمعنى ديال الجمله j'irai aujourd'hui ou demain هي سوف اذهب اليوم او لا غدا او غدا. الجمله الثالثه va te reposer car tu es fatigué. اذهب لترتاح لانك مرهق. donc va te reposer علاش pourquoi car tu es fatigué. فهنا السبب لانك مرهق خاصك ترتاح. فكار كنستعملوها للسبب لان. نشوفوا الجمله الرابعه je voudrais bien les deux or il ne veut pas. فهنا استعملنا or. نشرح لكم الجمله je voudrais bien les deux. انا بغيت دوك جوج حوايج. هنا ما محددينش لينا الحوايج حيت اكزامبل فقط. je voudrais bien les deux انا بغيت دوك جوج حوايج or elle ne veut pas. or فهنا كنتحسر elle ne veut pas. فهنايا مثلا الفتاة بغات تشري واحد جوج حوايج والام ديالها ما بغاتش. فهنا كتحسر لانها بغات تاخذ شيئين لكن الام ديالها ما بغاتش. اور كنستعملوها للحسره. فكتجي غالبيه الوقت كما سبق ليا وذكرت من مور فيرغول، من مور فاصله اولا من مور بوين. فهنا قبل ما نساليو هاد لابارتي ديال لي كونجونكسيون دو كورديناسيون خاصنا نشيروا لواحد الحاجه اللي هي مهمه جدا. فكما ذكرت في الاول لي كونجونكسيون دو كورديناسيون كيصلحوا باش نربطوا ما بين جوج ديال سواء افعال سواء اسماء سواء جمل سواء بروبوزيسيون كيكونوا كيتشابهوا، يعني عندهم نفس لا ناتور غراماتيكال. الا كان فيرب فكان تنصلوه مع فيرب، الا كان ان نون كنصلوه مع ان نون، الا كان ادجكتيف اوسي مع ان ادجكتيف. فهذا هو الفرق ما بين لي كونجونكسيون دو كورديناسيون و لي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. فهاد القضيه ضروري نشير ليها. غندوزو دابا نشوفوا لي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. Les conjonctions de subordination servent à relier deux ou plusieurs propositions de nature différente. فهنا فين كاين الفرق. هادو كيصلحوا باش نغوليو اولا باش نربطوا جوج ديال لي بروبوزيسيون اولا جوج ديال العبارات اولا جوج ديال الجمل تيكون عندهم لا ناتور ديفيرونت، يعني مختلفين في لا ناتور ديالهم. نقدروا نصلوا اسم مع فعل اولا جمله اسميه وحدها جمله فعليه اولا مختلف الانواع اللي عندنا. غندوزو غنشوفوا شنو هما هاد لي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون حتى هما درتهم لكم في واحد لو طابلو اللي غيسهل عليكم تحفظوه وغيسهل عليكم تعقلوا عليه، سواء تعاودوا ترسموه سواء ديروا ليه سكرين ويبقى عندكم فين ما احتاجيتوه. فوالا هذا هو لو طابلو. غنعطيكم لي فالور و لي كونجونكسيون، يعني كل كونجونكسيون اولا كل حرف استعملنا غنعطيكم الفالور اولا القيمه ديالو. فمثلا كاين السبب كاين الهدف كاين لو بوت كاين الزمن كاين الشرط كاين بزاف ديال لي فالور. وكل فالور باش نعبروا عليها في جمله اولا باش نصيلوا جمله مع اخرى وتكون كتعبر لنا مثلا على الشرط اولا على الهدف اولا على التضاد كنستعملوا واحد الحرف اولا واحد كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. ونبداو باول فالور اولا باول كونجونكسيون اللي هما ديال لا كوز اولا ديال السبب. حنا كنا شلنا في لي كونجونكسيون دو كورديناسيون لا كوز كنا شلنا كار، فهذيك بوحدها كار ديال الكورديناسيون. دابا غنشوفوا سوبورديناسيون. عندنا باسكو بويسكو كوم. فهادو ثلاثه ديال الحوايج وكاين بزاف ديال الحوايج اخرين انا عطيتكم اللي كنستعملوا بزاف واللي هما صحاح. فباسكو هي بويسكو هي كوم، غير كل وحده كنستعملوها على حسب سياق الجمله وغنشوفوا من بعد دي زيكزامبل. فباسكو هي لان، بويسكو كذلك، وكوم حتى هي. فهما دي سينونيم، on peut dire que ce sont des synonymes كنستعملوهم باش نربطوا ما بين جملتين اولا بين عبارتين وكنكونوا كنعبروا على السبب على لا كوز. ندوزو نشوفوا لا كونسيكونس اولا النتيجه. فباش نعبروا على النتيجه اولا لا كونسيكونس تنستعملوا tellement que de sorte que au point que. فهادو عبارات هما كنستعملوهم. عندنا الهدف ايضا اولا لو بوت كنستعملو pour que afin que de peur que
هادو عبارات كتشابه وعندهم نفس المعنى، كيختلف الاستعمال ديالهم على حسب سياق الجمله اولا سياق المفهوم ديال الجمل. عندنا لو طون اولا الزمن، فكنستعملوا كون، lorsque، avant que، dès que. هادو عبارات كنستعملوهم باش نعبروا على الزمن. مثلا quand je me suis réveillée j'ai lavé mon visage. lorsque je me suis réveillée j'ai lavé mon visage، يعني حينما ولا عندما استيقظت غسلت وجهي. avant que عاوتاني avant que je pars j'ai salué ma maman. قبل ما نمشي سلمت على الام ديالي. avant que. dès que tu arrives appelle-moi. dès que يعني فين توصل صوني ليا appelle-moi. dès que tu arrives appelle-moi. فهادو استعمالات كنستعملوهم باش نعبروا على الزمن وكنسميوهم دي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. عندنا ايضا لا كونديسيون اولا الشرط. si كنستعملوا si à condition que، يعني بشرط انك. هادو دي كونديسيون كنستعملوهم باش نعبروا على الشرط اولا لا كونديسيون. عندنا التضاد اولا لوبوزيسيون bien que، quoique. فهادو عبارات هما كنستعملوهم باش نعبروا على لوبوزيسيون. واخر حاجه هي لا كومباريزون اولا المقارنه، فكنستعملوا كوم، كنستعملوا دو ميم كو. كاين هناك بزاف ديال الحوايج كنستعملوهم ايضا، لكن كنستعملوا بزاف هاد كوم، كنستعملوا دو ميم كو، هما اللي ساهلين، هما اللي اكثر استعمالا. فكما قلت الا بغينا نقارنوا جوج ديال الحوايج كنستعملوا كوم. هاد الحاجه مثل هاد الحاجه، دونك هاد الحاجه كوم هادي. ندوزو نشوفوا دي زيكزامبل باش تفهموا مزيان، وفي الاخر غنديروا واحد ليكزارسيس حتى هو غنزيدو نشرحوا فيه اكثر. ونشوفوا لي زيكزامبل اللي عندنا. اول اكزامبل si tu bouges je tire. si هنا كونديسيون الشرط، tu bouges je tire، فهنا الا تحركتي غادي نطلق النار. مثلا الا تحركتي je vais tirer je tire. الشرط هو انك تحرك، فاون فوا غتحرك je tire. هذه هنا كنعبروا على لا كونديسيون. فوالا. والجمله الثانيه عندنا il sort bien qu'il fasse froid. il sort bien qu'il fasse froid، يعني غيخرج ولا خارج malgré ولا رغم انه كاين البرد. فبيان كو هي malgré، بالرغم ان كاين البرد غيخرج. فهنا كاين واحد النوع ديال التضاد، واخا كاين البرد فهو غادي يخرج. الجمله الثالثه je reste au lit parce que je suis malade. غنبقى في الفراش ديالي لانني مريض. فعندنا باسكو اللي هي السبب، لماذا غادي نبقى في الفراش ديالي؟ لانني مريض. je reste au lit parce que je suis malade. فهنا كنعبروا على السبب اولا لا كوز. الجمله الرابعه quand il fera beau nous irons en pique-nique. quand il fera beau nous irons en pique-nique. فهنايا quand كتعبر على الوقت، منين غيولي الجو مزيان حنا غنخرجوا en pique-nique، غنخرجوا للنزهه. فمن بعد ما شفنا دي زيكزامبل باش نزيدو نفهموا مزيان لي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون، غندوزو ناخذ واحد ليكزارسيس نخدموه انصامبل. فانا غنقرا الجمل وغادي نشرحهم لكم، وفي هذه الوقيته نتوما غادي تفكروا في الحلول، ومن بعد ندوزو نشوفوا الكوريجي. اول جمله j'ai mangé des fruits des légumes، يعني تناولت فواكه وخضر. فشنا هو الكونجونكسيون اللي غتجي تما؟ واش كونجونكسيون دو كورديناسيون ولا كونجونكسيون دو سوبورديناسيون؟ الجمله الثانيه voulez-vous du lait de la crème. بغيتو الحليب اولا لا كريم. فهنايا غنستعملوا واحد الحرف اولا واحد الكونجونكسيون. ندوزو نشوفوا الجمله الثالثه je ne veux manger boire. ما بغيتش ناكل، ما بغيتش نشرب، ما بغيتش هاد جوج الحوايج بجوج، ما بغيتش نديرهم، كنفيهم بجوج. فشنا هي الحاجه اللي كنستعملوا باش نفيو، وهي نفسها اللي كنستعملوها في الاول وكنعاودوا نستعملوها في الاخر. واش كونجونكسيون دو كورديناسيون ولا دو سوبورديناسيون؟ هادشي حاولوا تفكروا فيه. الجمله الرابعه il est blanc la neige. il est blanc وعندنا لا نيج. il est blanc يعني هو بيض، اللون ديال البياض، ولا نيج فهي حتى هي الثلج يعني بيض. فهنا كنشبهوه، كاين تشبيه. شنو هو الوسيله اللي غنستعملوه؟ الجمله الاخيره
tu arrives je pars فهنايا كنعبروا على الوقت يعني الوقت اللي غتجي فيه انت انا غادي نمشي شنو هي الوسيله اللي غنستعملوا اولا الكونجونكسيون المناسبه اللي غنستعملوا فكروا فيها وغنشوفوا الجواب. فالجمله الاولى عندنا جي مونجي دي فروي اي دي ليغوم. هنا عندنا لاديسيون كليت لي فروي الفواكه وكليت حتى الخضر. بالنسبه للجمله الثانيه voulez-vous du lait ou de la crème فهنا كنخيرك اختار لو شوا واش بغيتي الحليب ولا لا كريم. الجمله الثالثه je ne veux ni manger ni boire فهنا كما قلت لكم كنفي ما بغيتش ناكل وما بغيتش نشرب. وهادو بثلاثه كنسميوهم دي كونجونكسيون دو كورديناسيون حيت كنصيلوا ما بين جوج ديال الجمل اولا جوج ديال العبارات من نفس النوع. ليكزامبل الرابع اولا الجمله الرابعه il est blanc comme la neige فهنا شبهتو هو بيض اي شخص اولا شيء بيض بحال الثلج شبهتو باللون ديال الثلج واستعملت كوم. واخر جمله quand tu arrives je pars يعني عندما تصل انا غنمشي اولا lorsque tu arrives je pars. فلوغسكو وكون عندهم نفس المعنى كيعبروا على الوقت اولا الزمن. فاحنا وصلنا لنهايه الفيديو كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وعرفتوا تفرقوا ما بين لي كونجونكسيون دو كورديناسيون و لي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. الا عندكم اي تساؤل خليو لي في كومونتير غنحاول نجاوبكم عليه. شكرا على الانتباه ديالكم. نتلاقاو في فيديو مجاي ان شاء الله.